خواتاتي، حندير معكم une pâtisserie design Barbie. درت la génoise خياتي شوكولا، انا قسمتها، درت fraise، درت تانيك la génoise صغيرة هنايا. دوك نوري لكم ال moule. هذا هو ال moule خياتي اللي خدمت به هاد la génoise. شوفوا voilà هكذايا. déjà خدمت معكم une pâtisserie على شكل كره به. Alors نبداو على بركة الله. هاد la pâtisserie Barbie واقفة، ندير لها une robe تاعها فوق la génoise. Alors كيما العادة نبداو نشربوا بين طبقات باش ما نطولش عليكم خياتي، وندير la crème ونولي لكم. اني مونطيت خياتي la pâtisserie تاعي. دوكا نسي bon هادي bombée ما ندناوش ليها، نسي نطير الحواف على شكل دائري. الحواف كامل نطيهم خياتي حتى نشكلو خياتي تاع ما نرموهمش، ديروهم من كيك خفيفة او دايما الشكل دائري خياتي. Voilà هذا هو الشكل la robe تاع la pâtisserie تاعنا، من شابه. Voilà شوفوا لون la génoise كيفاش جات. اني شكلت la génoise تاعي خياتي. شوفوا نغلفها ب la crème ونولي لكم. اني ليسيت la pâtisserie تاعنا خياتي، ما حبيتش نعمر لها la crème parce que حنزيد نغلفها. عندي poupée Barbie bien sûr، بعد ما غسلتها عقمتها غطيتها papier film، حنسي نثبتها في وسط la pâtisserie. Voilà بعد ما تبت الباربي تاعنا خياتي نطلعوا لها يديها نديروها punie. دوكا نبداو نخدموا la robe تاعها خياتي. بسم الله. نكمل tour le tour ونولي لكم. اني نطلع في la robe تاعها خياتي، نديرو des fleurs. Voilà اني بالعقل معكم باش تبعوا كيفاش نخدم. نكمل tour le tour ونولي لكم. شوفوا كاش درت الجلال تاع la robe تاعها خياتي من تحتها. هذوك الفراغات نعمرهم بالياسمينه. Voilà دوكا راني طالعه في la finition الفوقه، راني نواسي tour le tour ب la poche واحدة اخرى la robe تاعها. نكمل داير صاير ونولي لكم. ايا بدا يبان الشكل تاع la robe princesse تاع باربي. Voilà، دوكا نخدم لها ال corset تاعها خياتي. شوفوا كيفاش c'est intéressant la forme العقل. كمل tour le tour. Voilà، هادي هي la robe تاع باربي. c'est ندير لها les bretelles. مش عارفه لا ندير لها يد وحده ولا زوج يدين. يد وحده جات شابه. شوفوا كاش جات la robe تاع باربي. Design جديد. شي خدمت معكم باربي mais قاعدة فوق la génoise، فوق la pâtisserie. اليوم درتها واقفة. اللوغو تاعي راهو في المعرض، يبان présenter بدون logo. Voilà، شوفوا خياتي كاش جات. خياتي ندير اللمسة الاخيرة تاع العقاش. شوفوا خياتي، يعني بديت ندير العقاش في les fleurs. وتانيك جاتني une idée في وسط les rosaces ندير des fleurs artificielles، لون شغل بنفسجي حامق هكذايا باش نكاسي les couleurs. شوفوا خياتي في وسط chaque rosace اني ندير ورده. Voilà، زدت فيها النص. انا كملت الباربي تاعنا خياتي. شوفوا كاش جات. انا حن présenter بها خياتي في المعرض. تقدروا ديروها تفرحوا بها البنات تاعكم في les anniversaires، في المناسبات. شوفوا la robe كاش جات. دوكا خياتي حبيت نديرلها نغطي هذاك ال doré tour le tour. Voilà، نكمل tour le tour ونولي لكم. انا كملت la pâtisserie تاعي تاع باربي. شوفوا كاش جات خياتي. ان شاء الله تكونوا تبعتوا جميع الخطوات.